أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف زبر ألف زبر با زبر زبر با زبر زبر با بولے زبر با با تا زبر زبر تا تا سا زبر زبر سا جيم زبر جيم زبر جا جا حا زبر ها زبر حا ها خا زبر خا زبر خا خا دال زبر دا دال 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 زبر زبر دا دا زال زال زبر زبر زا زا را را زبر زبر را لا را لا زا زا زبر زبر زا زا سين شين زبر زبر سا سا شين شين زبر زبر شا سا صاد دو صاد شواد زبر زبر صا شوا صا شوا ضاد دوا زبر زبر ضا دوا ضا دوا طا دوا زبر زبر طا دوا طا دوا ظا جا زبر زبر ظا جا ظا جا ظا جا عين عين زبر زبر ع أ غين خوين زبر زبر غا ها غا ها فا فا زبر زبر فا فا قاف قاف زبر زبر قا قا كاف كاف زبر زبر كا كا لام لام زبر زبر لا لا ميم ميم زبر زبر ما ما نون نون زبر زبر نا نا واو واو زبر زبر و و ها ها زبر زبر ها ها همزة همزة زبر زبر أ أ يا يا زبر زبر يا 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 زبر زبر يا يا با با زبر زبر با ب تا تا زبر زبر تا تا سا سا زبر زبر سا سا حا ها زبر زبر حا ها جيم جيم زبر زبر जा जा इधर कारी साहब ने ना जीम इधर कर दी है, हा इधर कर दिया। टेस्ट बच्चों का ले रहे हैं, उन्हें पता चलता है या नहीं। आगे जा जा जबर زبر जा जा रा را जबर زبر रा را फा فا जबर زبر फा فا हा ها जबर زبر हा ها या يا जबर زبر या يا वाव واو जबर زبر वा و दाल دال زبر زبر د د زال يال زبر زبر ز ز نون نون
زبر زبر ن ن قاف قاف زبر زبر قو قاف lagi mim ميم زبر زبر ما ما كاف كاف زبر زبر كا كا لام لام زبر زبر لا لا ألف زبر أ ألف زبر أ أ خو ها زبر زبر خو ها عين عين زبر زبر أ أ غين غين زبر زبر غو و سين سين زبر زبر سا ش شين شين زبر زبر شا ش طو و طو تو زبر زبر طو ب طو تو زو زا زبر زبر زو زو صاد و زبر زبر صو شو ضاد دواد زبر زبر ضو دو चलो जी